السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناة ام عمر لتعليم الرنده. كيف كتشوفوا جبت لكم جليلبات، اخر ما كاين في الجليلبات 2023، جليلبات بالقميص ديالهم كيف كتشوفوا بسواقه المعلم، جليلبات اخر ما كاين، موديلات للاستفادة. كتشوفوا تنسيقات ديال اللوينات رائعين. هذه جليلبه في الكحال، القفيطين حتى تاعها قفيطنات ديال الشبكة كيف كتشوفوا مول دارجين. هذه سنة 2023. ما تنسوناش من like فيديو واشتراك بالقناة باش نزيدو القدام في موديلات الرنده. كتشوفوا هذه جليلبه بالرنده، كتشوفوا حتى هي رنده ثلاثية القميص ديالها الفاتن ديالها. كتشوفوا الوان متناسقين كيف كتشوفوا هاد اللويان مع القفيطين في الابيض جا راقي. ما تنسوناش like الفيديو واشتراك بالقناة، بارطاجوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم للاستفادة. باغي خيط شي جديد باش يستافد من الموديلات. كنشكر الناس اللي كيتفاعلوا مع القناة، كنشكركم على التعاليق الزوينين. نخليكم مع باقي الفيديو. السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. كيف كتشوفوا دابا جيت ندير معكم هاد الدريس للبنات اللي يلاه مبتدئات، دريس ديال ال gourmette هو اللي دارج هاد السنة، لا على الفيتنات ولا على الجليلبات. انا بديت بالغرزه 3 ديال الغراز، gourmette على 3 ديال الغراز. كتشوفوا كاين الناس اللي اول مرة باغيين يتعلموا. غنفوت الغرزه الاولى والغرزه الثانية، غنشد في الغرزه الثالثة هنايا. ما تنسوناش من like واشتراك بالقناة و like الفيديو. دابا غنعمر 3 ديال الغراز، نعمر ب4 ديال الغراز، يلا كيجونا 3. كيف كتشوفوا كنبقاو نشوف هاد 3 ديال الغراز. هكذا. دابا باش نعرفوا الحساب ديالنا كنحسبوا من هنا، من حد هنايا 1 2 3 4. دابا غنحفكو ها 1 ها 2 ها 3. كنجو تاني هنايا كنضربو هنا في الثوب، وكنعمرو ها 2 ها 3 ها 4. كنمشيو هكذا، راه ساهله هاد الكورميطه. كنبقاو نمشيو نجو، ساهله الخدمة للمبتدئين. دابا هاد الخيط كندفنوه هكذا في الثوب وكنخدموا عليه باش الخدمة مع الوقت ما تسرب لينا ما والو. وبالنسبة للحرير اللي كنخدم به، انا كنخدم بحرير على 3 ديال الشعرات، والبره كنخدم اما بين نمره 6 اما ب5، اكثرية كنخدم ب5. ولا بغيت تخدموا العقيق راه ضروري تخدموا بالنمره 7 على حساب العقيق. حتى العقيق النمرة 4 بغيتو بحال هاد الكورميط تخدموه بالعقيق في هاد البلاصة بحال هكا، كتخدموا بالبره النمرة 6 كتدخل العقيقة ديال 4، ويني بحال العقيق 3 ما كتدخلوش النمرة البرة النمرة 4، النمرة 6 ما كتدخلش العقيق ديال النمرة 3، ضروري تخدمي من النمرة 7. هادي اللي صافي. وكنحبك كيجي ديال الكورميط ساهل. الناس اللي بغاو يتعلموا يخدموا غير لبنيتاتهم، يخدموا ليهم هما. بالنسبة للناس اللي جالسين في الديور، تكون مرا ربة بيت وبغات تخدم غير راسها، راه تنفع راسها وتنفع. صافي الخدمة سهلة، كتبقاي غادية هكذا ماشي مع. كاين تاني كيدير الكورميط كان على 5 ديال الغراز، دي على 3، كاينه على 2 ديال الغراز، على حسب بغيتي ديرها اكثر راك ديريها. فانا من الفيديو ما نديروش لكم طويل، نكمل غير هادي ونحبس معاكم. صافي وكنضرب هنايا في هاد الغريزة ضرورية. صافي وكنضرب الثوب، وهادي الكورميطه كتجي زوينة كتشوفوا. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوناش من اللايك الفيديو والاشتراك بالقناة. الى اللقاء ان شاء الله فيديو قادم.